كمشتك. وين هربان؟ مين انت؟ ما كان ناقصني غيرك، شو عم تساوي هون؟ عود يا زلمة، شو مفكر ما في حدا غيرك بيهرب من المدرسة؟ من مين هربان؟ من درس ابو كرش. وانت من مين هربان؟ هربان من الكرش. اي كرش؟ ليكو جايبه معي وهربان فيه. وقديش صار لك هون؟ صار لي شي 15 بيتزاية وشي 7-8 كولا عائلي. يعني بدي طول هون؟ إيه حسب من مين هربان. هربان من الكل. إيه أنو كل؟ من كل العالم، ابو مناخير والانسه الخال والبروفيسور ابو كرش والانسه كعكه، من الكل الاساتذه والاولاد، من كل المدرسه. هدول نفسهم يلي أنا هربان منهم، بس ضيف عليهم أهلي وأولاد الحارة. اوف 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 اوف، ليش كل هدول؟ اللي هربوا من شلخ ما كان لاحقهم كل هالناس. شو هي؟ شلخ. شلح. شلخ. شخلخ. يي علينا خلص، شلخ بإدلب. إدلب؟ كمان إدلب ما بتعرفها؟ شو بتعرف أنت؟ إدلب؟ طبيعي تكون هربانة من المدرسة. إدلب بسوريا. سوريا. انت سوري؟ كمان أنت؟ هلأ سوريا وين بتصير؟ بآسيا، بإفريقيا، جنب الهند. ليك سوريا تبعد من هون 2000 ميل و300 كيلومتر و70 خطوة و3 شبار و4 أصابع. اوف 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 اوف، ولهالدرجة حاسبهم؟ إلى أنه طلعنا مشي، ضلينا نمشي 3 أيام فرد سحبة وما تعبت. وليش ما طلعتوا بالطيارة؟ ما نحن هربانين من الطيارة. طيب بالسيارة؟ ما عنا سيارة. بسكليت؟ ما بيسعوا أغراض البيت على البسكليت يا معلم. عم تمشوا 3 أيام وحاملين أغراض البيت؟ ايه وما تعبنا. جبتوا البراد معكم؟ ليش نجيب البراد؟ لكن شو أكلتوا؟ ما أكلنا. آه؟ ما أكلنا وما جعنا وضلينا عم نمشي 3 أيام. عم بتنفذوا أوامر الحارس؟ أي حارس؟ حارس البراد. حارس البراد. بالصف الثالث بلش وزني يزيد، وأهلي صاروا طول الوقت يلوموني لأني باكل كتير، وكل فترة يعملوا لي برنامج أكل جديد، شي على السلطة وشي على الفواكه وشي على العصير، وأنا جوع أكتر وأكتر لحد ما استنيتهم مرة حتى ناموا بالليل، وقمت على هالبراد وفتحته ونزلت بهالأكل. بس وأنا عم آكل حسيت إنه في حدا واقف جنب البراد، حدا غريب وبيخوف، طويل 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 وضخم، ولابس بدلة حديد وفي درع على صدره وخوذة على راسه، وبإيديه سلاسل حديد. ما حكاني شي، بس ضل واقف جنب البراد عم بيراقبني شو عم آكل. ولما اجيت تاني يوم كمان كان واقف عم بيراقبني، ويوم بعد يوم تعودت انه آكل والحارس جنبي عم بيراقبني، لا بحاكي ولا بحاكيني، وهيك ضليت آكل ويزيد وزني، وأهلي ورفقاتي يبعدوا عني، والحارس اللي كنت شوفه بالليل جنب البراد صرت شوفه حتى بالنهار. بيشبه حارس المدرسة؟ لا، حارس البراد أسمر وعيونه كبار وبشعين وأصابع رجليه كتير كبار، وفي على إيديه شعر كتير بيشبه فرو الدب الأسود. مين بعته هاد؟ أمي وأبي وأخواتي والأساتذة وجيراننا وولاد الحارة والطلاب كلهم حاكوا للحارس وفهموا شو يعمل، وهو كان ناطر على كلمة. يمكن نفسهم اللي استقبلون بأول يوم دوام بالمدرسة. ليش شو صار معك بأول يوم دوام بالمدرسة؟ هاد يا معلم، رحت على المدرسة بأول يوم دوام وكان صفي عندهم درس رياضة. مشيت لعند الآنسة وكانت واقفة بزاوية الباحة. سألتني شو اسمك؟ من وين أنت؟ وما لحقت جاوبها لبلشت تدفشني لشارك بالسباق مع التلاميذ. كلمة من هون برافو من هون، ما لقيت حالي إلا بنص السباق بين الأولاد. هنن يرقدوا وأنا أرقد، هنن يرقدوا وأنا أرقد، بس هنن يتقدموا وأنا كل مالي أرجع لورا. هيك لحتى خلص السباق وأنا بعدني عند خط البداية. بتنادينا الآنسة، الأولاد كانوا عندها كلهم بدقيقة واحدة، إلا أنا ضليت 10 دقايق امشي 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 هيك حتى وصلت. ولما وصلت لقيت الأولاد كلهم ناطريني وعيونهم علي، وكل ما امشي خطوة بيناتهم يبعدوا عن طريقي، صاروا كأنهم صفين، صف على يميني وصف على يساري، وأنا عم شق طريقي بيناتهم، وهن عم يقيسوني بنظراتهم من فوق لتحت. حتى وصلت لعند الآنسة، اطلعت الآنسة بالأولاد وقالت لهم اليوم معنا طالب جديد بالمدرسة. واطلعت علي فقلت لهم أنا فارس من سوريا. ايه، وشو صار بعدين؟ فسألتني آنسة قديش إنك وصلان لهون؟ فجاوبتها صار لنا 2 هون و3 شهور حتى قدرنا نطلع من سوريا. وبلش الكل يتساءل، هذا صار يقول شو يعني 3 شهور، والثاني يقول ضليتوا 3 شهور تضب الشناتي، وهذيك الثالثة تقول نقلوا البيت معهم. طلعنا بالليل، كانت أيام باردة والثلج معبي الدنيا، الطريق كان عتم بالجبال. أبي خلص شحن موبايله، وأختي كانت تعبانة كتير
ما كان معنا لا أكل ولا مي، ضلينا نمشي 3 أيام. وهون بلشوا الطلاب يتمسخروا، واحد يقول لي أنت ماشي 3 أيام وهون 10 أمتار ما عرفت تمشي، والتاني يقول 3 أيام وطلعت الأخير، كيف لو مانك ماشي ولا يوم؟ أوف يا صاحبي، هن ما بيعرفوا كم سباق نحن عاملين لو وصلنا لهون. وإن شاء الله كنت لابس هذا البوط. أي بوط؟ لك هاد البوط. وين؟ لك بالسباق تبع المدرسة. طبعا كنت لابس هذا البوط، وبهذا البوط مشيت 3 أيام. اسمع على هالصوت، لما كنت عم ارقد تقول الارض عم بتهز كأنه زلزال. زلزال؟ ايه زلزال، شو مانك سامع بالزلزال؟ امبلا أنا إلي سنتين ما عم اسمع غير بالزلزال. راح الزلزال وإجا الزلزال، وقف الزلزال وقعد الزلزال. اي زلزال؟ بتذكر كان إلي شهر بهي المدرسة، وكنا بحصة الجغرافيا، وكانت الأنسة عم تحكي لنا عن الزلازل وتعطينا نصايح شو نعمل إذا صار زلزال. وكانت النصيحة الأولى إنه ننزل تحت أقرب طاولة لأننا مشان نحمي حالنا، وقالت خلونا نتخيل إنه صار زلزال وبدي أشوف شو بدكم تعملوا. ومسكت هالجرس بإيدها ورنته، وزتوا هالولاد حالهم تحت المقاعد. وأنا إجيت بدي أنزل تحت، علق بوطي بين خشبتين المقعد وتفركشت ونزلت تحته طب. ومن الصوت يلي طلع بلش الأولاد ينادوا زلزال زلزال، وهيك تحول تمرين الأنسة لحقيقة. وبين ما كانوا الأولاد حامين حالهم تحت المقاعد من الزلزال، أنا كنت علقان ومو قدران أتحرك لحتى خلص التمرين. والتموا علي هالولاد وينادوا زلزال زلزال، ويمدوا ايديهم ليطالعوني، هن يشدوا وانا شد، هن يشدوا وانا شد. ولما يأسوا انه ممكن يطالعوني بلشوا بالمقعد اللي علقان فيه عالم تشد يمين وعالم تشد يسار، عالم تشد يمين عالم تشد يسار، وانا مثبت بالارض مثل المسمار. هيك لحتى اجى الآذن وطالعني. انا صرت بالبيت والولاد بالباحة، واللي كان اسمه مقعد صار مكانه بالمستودع. ولما اجيت باليوم الثاني على المدرسة لقيت مقعد جديد واسم جديد، وقف الزلزال وقعد الزلزال. وقف الزلزال راح الزلزال، اجا الزلزال رجع الزلزال. يا زلزال، لك يا ابني يا ابني، لك يا ابني انت وياه شو عم تعمل عندك؟ رجعوا على المدرسة. خليكم بالشارع بكرة بيضيع مستقبلكم. انا بورجيكم. ما كان ناقصنا الا منخار ابو صفيرة يلحقنا لهون. هذا هو الزلزال مو انا. الزلزال شو يلي عم تحكي عنه؟ على الأقل أنت صار زلزال بس كان عندك كرسي، أنا صار زلزال وطلعت بلوشي برا كل الكراسي. بلوشي؟ كيف يعني بلوشي؟ هاد يا معلم كان عنا درس فراغ، فتنا على قاعة الرقص، جابوا الأولاد 9 كراسي وبلشوا بدهم يلعبوا. وقف واحد منهم بالزاوية وحط غنية من موبايله، وبلشوا 10 أولاد يفتلوا حوالي الكراسي، وكل شوي يوقف الولد الغنية والأولاد يقعدوا، ما عدا ولد واحد ما يلاقي كرسي ويطلع برا اللعبة. يرجع الأولاد يشيلوا كرسي ويبلشوا من جديد هيك لحتى يبقى ولد واحد بالنهاية قاعد على الكرسي. أكتر شي حبيته باللعبة إنه يلي بيفوز بيضل وحده قاعد على الكرسي والكل حواليه. اطلعت بالأولاد وقلت لهم بدي ألعب معكم، ودخلت بدل الولد الفايز وبلشنا من جديد. أول دورة لقيت كرسي وقعدت عليه، وتاني دورة لقيت كرسي وقعدت عليه، وهيك كل مرة أحصل على كرسي وينقصوا الأولاد ولد والكراسي ينقصوا كرسي، حتى صفينا 5 أولاد و4 كراسي. واشتغلت هالغنية ووقفت فجأة، ولد وبنت قعدوا على نفس الكرسي، ووقعت البنت على الأرض وبلشوا يتخانقوا، وانقسموا الأولاد بيناتهم. قسم قال إنه الولد قاعد على الكرسي قبل البنت، وقسم قال لا البنت قاعدت قبل، وهيك بلشت تطلع أصواتهم. اطلعت فيهم وقلت لهم لحظة، مراد دفش لينا ورماها على الأرض. فجأة سكتوا الأولاد كلهم وبلشوا يتطلعوا ببعض ويتطلعوا فيني، واحد يقول شو يعني دفشها، والتاني يقول شو يعني رماها، وهديك الثالثة تقول رماها على الأرض. قمت أنا قعدت على نفس الكرسي اللي تخانقوا عليه وفرجيتهم كيف دفشها، وكأني حكيت لهم نكتة. رجعوا الكل يحكوا ويضحكوا علي ويقولوا دفشها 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 دفشها. ولينا وقفت بيناتهم وصارت تأشر على مراد وتقول له دفشني دفشني وتضحك تضحك. وطلعوا كلهم من القاعة وهنن عم ينادوا دفشها دفشني، دافشوا دفشوا بعضهم. وهيك ضليت وحدي واقف بنص القاعة قدامي كل هالكراسي وماني قاعد ولا على كرسي. دفشها دفشني مدافشة دفشوا بعضهم، دفشها دفشني مدافشة دفشوا بعضهم. فارس، ادم، شو عم تعملوا عنكن؟ شرفت الآنسة خلخال. معقول تتركوا انسة مثلي وتهربوا برا المدرسة؟ طيب تعالوا على الدرس، بوعدكن انه درس اليوم ما رح يكون طويل. إيه 5 دقايق ب6 ساعات معي. طيب اذا هربتوا من درسي من وين رح
رح تلاقوا أنسة مثلي؟ بشلخ في مثلك بفرد شغل. يعني ما بدكم تجوا على الدرس، رح يروحوا عليكم. دفشها دفشني مدفشة دفشوا بعضن، دفشها دفشني مدفشة دفشوا بعضن. عم تضحك؟ لك إيه طبعا بدي أضحك، مدافشة وكراسي وقاعة فاضية وأنت واقف لوحدك. ايه لوحدي، كأنك واقف بنص البحر حواليك 10 قوارب وما عم تقدر تتمسك بولا واحد. كمان بحر وقوارب، إيه محسوبك ما خلص لا بالبر ولا على البحر. تسونامي بالبحر وزلزال بالبر. تسونامي؟ ايه تسونامي. من سنة بدلت 3 مدارس بنفس الصف، ولما تركت الرابعة ضلوا أهلي شي شهر يفتلوا على مدرسة قريبة. وقريبة ما في، هدول أنا زرت فيهم كلهم، بس لاقوا وحدة وسط، ما أنا قريبة وما أنا بعيدة. ومن فرحتهم قرروا إنه ياخدوني على البحر. قال مشان شو؟ مشان غير جو. اتصلوا بخالاتي وعماتي واخوالي وكل مين بيقربنا من سابع جد، وكأنه ما صدقوا انه حدا تذكرهم بهيك مشروع. اجوا هن واولادهم واولاد اولادهم، كانوا شي 70 شخص و20 خيمة، وكل شي فيه دواليب وسندويشات والكولا وانا. هلا صحيح انا مو محمد رمضان، بس يعني كمان كل العائلة اكسين لارج، لدرجة انه المنظر على الشط كان كتير غريب. خيمة وجنبها جوز خالتي، خيمة وبعدين عمي، خيمة وبعدين مرت خالي. ما بتعرف البني آدم من الخيمة، قافلة خيم محتلة الشاطئ. وبين الخيم كان في بنت وحدة ما بتشبه المنظر، وكأنها مو من العائلة. يعني ما بتقربك؟ بلا، هي البنت هي بنت خالتي زين، هي بتاكل ونحن بنسمان، هي بتروح بالطول ونحن بنروح بالعرض. وبين ما كنا على الشط بلش اولاد خالتي يلعبوا بالرمل، يلي عم بيعمر قلعة ويلي عم يعمل بركة والثالث عم ينحت تمثال من الرمل لرجل الثلج. بس انا اكتر لعبة بحبها لما بيطمروني بالرمل. قربت على زين وقلت لها شو رأيك اطمرك، وسحبتها، وبدقيقة واحدة كانت زين مغمورة كلها ومو مبين الا راسها. طلعت حوالي، ايه وانا مين بده يطمرني؟ وناديت لاولاد خالتي. حفروا اول مرة وتسطحت، بس طلعت الحفرة صغيرة. قوموني وكملوا حفر. جربنا تاني مرة كمان طلعت صغيرة، وهيك أكثر من 10 مرات. وهنن يحفروا، اتسطح قوم ويرجعوا يحفروا، اتسطح قوم ويرجعوا يحفروا، حتى صارت الحفرة على قياسي. وهون بلشوا يجرفوا بهالرمل ويغطوني، لكن أنا ما كنت أتغطى، شي يبين كتفي وشي تبين رجلي. وبعدين شو صار؟ أولاد خالتي نادوا لأولاد عمهم، وأولاد عمهم نادوا لجيرانهم، حتى الأولاد اللي ما بنعرفهم اجوا صاروا يساعدوا. والبحر صار فاضي من الأولاد، والشط عليه جبل من الرمل، حواليه شي 100 ولد عم يتعبوا ويشتغلوا ويبذلوا كل جهدهم، حتى انغمرت كلي ما عدا كرشي. وما تغطى؟ ما كان يتغطى هالكرش، مثل المنارة على الشط. يزقوا بهالرمل ويقولوا لي ليش تارك الجرافة بالبيت، وكلمة من هاد كلمة من هداك. وقفت وعصبت وانهار الجبل، وانسكب الرمل دفعة واحدة مثل عاصفة رملية اجت بثواني، غمرت كل شي وراحت. الكل قدر انه يقوم بعد الانهيار، والكل نفض الرمل عنه وتحرك. ما كان في مشكلة مع العيلة، ما هنن اصلا اكسين لارج، ما عدا مشكلة واحدة. زين اختفت. وين اختفيت؟ قلت لحالي علينا بإنقاذ زين. وقفت هيك وطلعت تطليعة واحدة بالرمل، حددت هي وين، وبحركتين من ايدي بعدت الرمل وسحبتها. بس زين طلعت عم تبكي وعيونها مغمضة، وصارت تقول عبيتني رمل عبيتني رمل. والعيلة يقولوا جامبو الجبار روح البنت. وبعدين شو صار؟ راحت زين عم تبكي لعند أهلها. وبعد ساعة خطر لي فكرة. شو الفكرة؟ رحت وجبت القارب الصغير، وقعدت انفخ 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 هيك لحتى انتفخ صدري. نزلته على المي وناديت لزين المقهورة، كانوا عيونها بعدهم حمر. ورضيت تطلع معك؟ وافقت بالزور، وهي عم تطلع فيني وهي خايفة. وبعد ما صارت بالقارب مديت رجلي لأطلع، وما لحقت حطها حتى قلب القارب، ووقعت زين بالمي، وصار وشي يصفر ويخضر ويحمر. أما زين اللي كانوا عيونها حمر من الرمل، صاروا عيونها عم يحرقوها من المي المالحة. واللي كان اسمه بالمدرسة زلزال صار اسمه بالعيلة تسونامي. وخود بقى على نصايح، شي بيقول لك العاب رياضة، وشي بيقول لك خفف أكل، وليش ما رحت على النادي، وشو تعشيت، وشو عم تاكل، وروح ركض شوي. وهيك حتى لقيت حالي بهي المدرسة، يوم بنادولي زلزال، ويوم تسونامي، ويوم جامبو الجبار. وزين شو بتنادي لك؟ قد جاء يا أطفال زلزال والأبطال، كي يبعدوا تسونامي عن أرضهم في الحال. حذار يا تسونامي من جامبو الجبار، لأنه يأكل
كلنا في الدار. قد جاء يا أطفال زلزال والأبطال كي يبعدوا تسونامي عن أرضهم في الحال. فارس، آدم، تعالوا تصوروا. إجا المصور، صورة مشان ألبوم المدرسة. صار عم يطلع لي 4 ألبومات بالسنة عكتر ما عم غير مدارس. كانت صور المدرسة عنا يطلع الولد بيشبه جده، بيشبه جده؟ كيف يعني بيشبه جده؟ واقف هيك باستعداد وشادد ظهره وعيونه بنص الكاميرا كأنه عم يستعد للحرب، والآنسة ورا المصور عم تتوعد الولد اللي مبين اسنانه. عم يستعد للحرب؟ هي مثل صورة جدي لما هرب من حرب البوسنة، تصور مع الجنود وبعد ساعة هرب وبعد شهرين صار هون. جدك قدر يجيب الصور معه، بس أنا ما قدرت. ألبوم الصور اللي ما رضيت ماما تطلع من البيت إلا وحاملته بإيدها راح وما ضل منه شي. راح؟ كيف يعني راح؟ كنا ماشيين بجبال ونحن بالطريق على الحدود، وقفنا نرتاح شوي، ولما قررنا نكمل طريقنا لمينا كل الأغراض إلا الشنطاية اللي أنا حاملها نسيناها على الأرض. كان الألبوم جواتها، وبعد ما بعدنا عن المكان شوي تذكرت الشنطاية. طلعت وراي لقيت الصور عم يطيروا منها فوق الوادي. كانوا حلوين الصور. بتذكرهم صورة صورة، منهم بالأبيض والأسود ومنهم ملونين، فيهم كل حياتنا من وقت ما كنا صغار لوقت ما كبرنا. حتى فيهم صور عرس أمي وأبي، وصورهم لما كانوا شباب، وجدي وستي وكل أولادهم. تعرف، ما بتذكر في صورة لماما عم تضحك فيها. حتى صورها معانا بأعياد ميلادنا أنا وإخواتي بتكون لاففتنا وعم تبوسنا، بس ما عم تضحك. شو يعني ما عم تضحك؟ ما بتضحك. نحن صورنا بالعيلة كلها ضحك بضحك. الله وكيلك، عيلة من أولها لآخرها عم تضحك وما حدا بيعرف ليش. حتى الكاميرا ما بيشوفوها وقت بيتصوروا عكتر ما بيضحكوا، واللي بده يصورهم لازم يبعد عنهم كيلومتر عكتر ما بيحركوا مشان يضمن انه الكل يطلع بالصورة. نحن كمان بنبعد الكاميرا، بس منبعدها كرمال نضمن انه صدر ابي يطلع كله بالصورة. كيف يعني؟ لانه ابي قبل كل صورة بينفخ صدره هيك للاخر وبمط رقبته ليوصل راسه للسقف مثل الديك، وبيجمد ملامحه كأنه عم ياخد قرار خلال لحظات بالحرب. ولما بينفخ صدره قد ايه بيصير؟ هالقد؟ بدك تقول لما بيتصور بيطلع صدره بنص الصورة وحوالي كتف اختي وايد اخي الصغير وعلى الاكيد عقلة امي، الا صورة واحدة نفدت وطلعنا فيها كلياتنا. اي صورة؟ هاد يا معلم كنا طالعين نحن وبيت جيراننا على الغابة اللي حط طريق شلخ، وهنيك بين ما كان ابي عم يحضر الشاي على الحطب وامي عم بتلف السندويشات لاخواتي، فجأة ابن جيراننا الصغير مد ايده على كيس الاغراض واخذ هالكاميرا وسرح فيها. لا اخذنا ولا اعطينا معه، كل مين ضل بشغله. وبعد شوي بتلمع هالسما لمعة كتير قوية. ابي وقع من ايده بريق الشاي، امي ارتعبت مثل كل صورها، واخواتي ضلوا مثل ما هن عم يضحكوا وما حدا بيعرف ليش. اطلعنا بابن الجيران اللي حامل الكاميرا ومستغرب شو صار. هون هو خاف وزت الكاميرا وهرب، وما عرفنا انه صور اول صورة طالعين فيها كل العيلة الا وقت حمضنا الفيلم. وليش كنت عم تضحك مع اخواتك؟ ما بعرف، يمكن لان في صورة جاية على الطريق لا ابي نافخ صدره فيها ولا امي حاطة العقدة بين عيونها. شو هاد؟ زلزال؟ او عم يحتفلوا لانه الولد الاخير بالسباق هلا وصل. يمكن مو زلزال ولا تسونامي ولا سباق، شو عم يصير؟ كأنه ولد وقع بالباحة. مين؟ يمكن مراد. لا مو مراد، يمكن سامي. مراد او سامي مو مهم، المهم في ولد وقع بنص الباحة يمكن انجرح. او انكسرت رجله. لوين رايحين؟ ما بعرف. تروح معهم؟ ما بعرف. سمعان؟ شو؟ كأنه الهوا عم يصفر بالمدرسة. ما ضل حدا، المدرسة فاضية. جربت تتصور قدام السما؟ كيف؟ بتحول السما لكاميرا والبرق لفلاش وبتطلع لفوق على الغيمة. كيف؟ لازم توقف على تلة عالية. اي تلة؟ هديك التلة. هديك؟ هديك.
قد جاء يا أطفال زلزال والأبطال كي يبعدوا تسونامي عن أرضهم في الحال. حذار يا تسونامي من جنب الجبار لأنه يأكل كل ما في الدار. قد جاء يا أطفال زلزال والأبطال كي يبعدوا تسونامي عن أرضهم في الحال.